او بيع لي طوموبيل تاع 200 مليون ولا ب 100 مليون، هذيك جياحه وقباحه ولا لا؟ لا، جياحه وقباحه. انا واحد من الناس عندي اربع طوموبيلات ولا خمسه، اللي كان ما يرجعوا صواردهم والله يقعدوا في الكراج. يروح لعمو تبون يجيب له طوموبيل ب 100، والله ما يركبها، والله ما يركبها. هاي اللي راه يطمع بلي راح يكسب طوموبيل ب 200 مليون يروح لدارو يرقد. 600 مليون، اللي ما عنده 600 ما يطمعش يكسب طوموبيل 2023 هذه. اللي ما عنده 600 و 700 وصحاب ملاير لاولادهم يرو. نزيد لكم عبسه في المازوت تاعنا. رانا في اورو 3، اورو 4، تاع فرنسا راهم في اورو 6. تجيب طوموبيل تمشي 50,000، تمشي 50,000، تمشي 50,000، يروح لك ال doseur، يروح لك les injecteurs. باش راح تمشيها الطوموبيل اللي راح يجيبوها؟ مشاها باورو 3. نقول عمك تبوني بعدها. ها. نهار يجيبوا لنا طوموبيلات. نهار يجيبوا طوموبيلات على عامين ثلاثه، صح، نفترض اني صح راح يجيبوا طوموبيلات. الطوموبيل اللي 2023 ما يهبطش، 2024 ما يهبطش. كي تجيبوا كا 2 ملايين ولا ثلاثه، ومن بعد نقصروا، يهبط السوق ولا ما يهبطش؟